اه جاوبي. حاضر. ايوه اسمي قال مين؟ أنا مين؟ قال مين؟ قال مين؟ أنا أسكن خلاص كده؟ انت بقى عايز تقول مثلا انت تسكن في مثلا في محافظتك المنوفيه تقول ايه؟ البلد يا عم ولا هو لو كده حد صح يعني طيب قلب شام قلبي يعني امبارح او احسن ما عايز اين ستذهب بكره مساء بكره تروح فين؟ أين منزلك؟ أو كالخرق خارج. أين تذهب مع بيجيب على الأسئلة دي برضه في المنهج. خلاص؟ تمام. قبل ما نخش على قاعدة النهارده اللي هو الحالة الكمالي هنقول سريعا قاعدة أبنى. تمام؟ قاعدة أبنى دي ضمير ملكية تمام بيعود يعني بيتحط بدل ضمائر الملكية كلها بدل ميرا وغيرة وأبقى وأوسكار كلهم بيتحط بدلهم. إيه إمتى بقى يتحط بدلهم؟ هنقول مثلا ميري كتاب ده إيه؟ كتابة صح؟ عايز أقول عشان إمتى بقى نحط أبنية؟ عايز أقول أنا أكتب في كتاب هنعملها ازاي؟ مي المفروض احط ايه؟ ميري كتاب صح؟ كتاب مي نكمل نخليها غلط الكتاب انا اكتب في كتاب المفروض اللي كده صح؟ لا هنا ميري مش هتيجي وهنحط أبني مؤلف
امتى بقى نحط قوانين؟ لو كان الشيء المملوك ده اهو، الشيء المملوك ده اهو ملك للفاعل ايا كان الفاعل. ايا كان الفاعل. دكتور محمد ابراهيم ولا سمير ولا الشيخ؟ ايا كان الفاعل، لو الشيء المملوك ده بيمتلك الفاعل لازم نحط قوانين، ما ينفعش نحط اي ضمير بالكلام. يعني مثلا عايز اقول، لو انا قلت مثلا انا اكتب في كتابه، انا اكتب في مثلا كتاب، الكتاب هقول مين؟ في كتاب للكتاب تبني خلاص؟ تبني يا عمي لكتاب. أنا أكتب في كتاب. حطينا كده هنا قبلين؟ لا عشان ما حطيناش قبلين، ليه؟ لأن الكتابة مش عايزة على أهل الكتاب. لا على الشعر يقول. خلاص؟ واضح كده ولا في حاجة؟ تمام. تمام؟ هنا الشيء اللي موجود هو كتاب. لما يعود على الفاعل هنحط قبلين زي ما حطينا هنا، أنا أكتب في كتابي أنا، مش كتاب حد تاني. هنا لما قلت أنا أكتب في كتابك أنت، مش عايز على مين؟ لا، مين الفاعل؟ أنا. لما أنت هنا يبقى الكتاب هنا عايز على مين؟ أنا أكتب في كتاب مين؟ مش كتابي. مش كتاب، مش عايز عليا. مش بتاع الفاعل. خلاص؟ يبقى هو لو هو مش بتاع الفاعل، لو مش ملك للفاعل بنحط ضمير الملكية عنه. طب لو كان قبلها مذكر هتأثر فيه ولا مش هتأثر فيه بقى؟ لو دي طبعا هتأثر. لو دي قلم هتبقى أضمن، صح؟ صح؟ في هنا ايه؟ قلم تبقى كده تمام صح؟ ها؟ هو أصلا ده ايه؟ ده ضمير الملكية كله على بعضه، أصلا ده حاجة واحدة. ومين؟ بس هنا زي ما قلنا فيه بقلم. في حاجة؟ مراجعة سريعة على الحال المطلق. زي ما قلنا الحال المطلق ماشي أي مصدر في اللغة الإنجليزية ينتهي بنار. تمام؟ هنحذف منه نار، وفي الحال المطلق بنضيف طا هي مصرفة على حسب الفعل. هنكتب الضمائر الثاني من هم تو تم والمفرد والجمع. الروابط بتاعتهم من هم هم هي هو هي هو تمام. يبقى إذا الحال المطلق بنحذف نار ونضيف طا هي مصرفة حسب الفعل. أول جملة أنا عايز أعملها أنا أذهب إلى الكلية. ممكن تعملوها؟ إلى بنستخدم مين؟ نعم. إلى. إيه؟ إلى لا جانا ما بيجيش معانا في الوجه. نستخدم مين؟ مش حاجة كتير زي ما هي. بيقارن جيجات أهو. جمع بس. جمع. في بعض المصادر بجيبها الاستناد كلمات خاصة. خليك يعني عشان بس ما نبقاش. يلا. نعم. مين؟ ها؟ مين college أو مين بيقال. لا أنا عايز أقول المفتوح. مين college
ايه؟ جافر. انت مذكر ولا مؤنث؟ جافر. جافي. انا عايز اتكلم بلسانك انت، بلسان حالك انت. ماشي؟ يلا. ده ايه؟ مين؟ مين؟ بطة. مين؟ طعم. خانة. باقي. هو اصلا من الفعل بطنة. بكر بطة. بطافي. دي كانت مراجعة سريعة على الحالة ممكن المفردة. نقول مي كان بكر سكتة هون. أنا أستطيع حكم رأس الفعل والفعل. كيف عرفت بكر سكتة ولا بكر؟ طب لا أنا لو بعرف إن الفعل المساعد بيبقى هو حاجة واحدة بس اللي بتتصرف. لا هي حاجة على التصرف. يعني مش نقول بكر سكتة. لا طبعا هو فعل واحد بس اللي بيتصرف، حتى لو الواحد مننا حاسين معاه أصلا بقرر التصرف. خلاص. تاني زمن هناخد النهارده الحال الاستمرار. الحال الاستمرار دوت هو بيدل يعني لو جيت انك انت ما زلت تعمل حاجه، يعني انت مثلا حد يسالك يقول لك انت رايح فين؟ انا رايح الجامعه دلوقتي. انت رايح فين؟ رايح الجامعه. انا هو جاي منين؟ جاي من الجامعه. يبقى انت لسه ما زلت بتعمل العمل دوت، شغال فيه، بتعمله، ماشي فيه. تمام؟ هو بيدل على كده. هنحذف نوع الجمله طبعا زي ما قلنا ان اي مصدر بينتهي النوع. هنحذفها. يعني الحال مستمر وقت التحدث يعني. هنحذف نوع من الفعل. تمام؟ وهنضيف لو مش شغال في شيئين. اكيد شكرا. ونضيف رها هي مصرفة حسب الفعل. هنصرف فعل مثلا يس. لو حبينا نقول مع ضمائر المي رها هم رهي هي تو رها هي तुम आ रहे हो आप आ रहे हैं वो المفرد आ रहा है वो الجمع आ रहे हैं. منا ضرب يقابل برشاد.
ممكن تصور ملنا فرق ضرنا يتشاور خانق يعني. ده نصرفهم يا عم دلوقتي ولا ايه؟ لا ده تاخدهم وتحفظهم تعملهم كلهم. هو انت مش هتاخد افعال تحفظها عشان لا شغال. لا حفظ الجمل. ليه؟ انت بتعمل جمله بيلعب فيها مش بتسهل. اكيد. المصدر الثالث ايه؟ كم يمسك بكر يمسك. في حاجة اسمها يخرج من كلمة يشرب قيمة يشرب فيها. المصدر اللي هو الثالث من الآخر. كلمة يقول فكر يحدث يمشي شلنا كلمة يقول حدث. هو عندك دي ثلاثة هما كل واحد بيستعمل وسط قدام واحد. اللي يقولنا يخرج كلمة وكم كلهم واحد يخرج من كلمة قال بكلمة يعني يغلق. يعني الفرق اللي هو بين كهنة وبودكم ده ايه؟ اللي هو يقول يتكلم اي كلام عادي يعني. انا اهو شغال صح. انت عايز تقول حاجه بولس كل كلمه. انت مثلا عايز اقول انت بتتكلم عن واحد. يقول لك ايه؟ انا بقول بتقول مصطفى اسلام قال كذا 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 كذا. فلما تيجي تتكلم عن واحد تمام بتستخدم كلمه. لما تيجي تتكلم عن نفسك انا عاوز اتكلم معاه تستخدم بكر. انت تقول لحد اتكلم تستخدم كهنة بول ولا كهنة؟ بولنا لما انا اقول لك اتكلم بولو انا بعبر اتكلم. انا قصدي برضه في يعني مثلا لما نقول ايه اللي بقولنا دي يتكلم مثلا